بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايب قلبي؟ وحشتوني جدا جدا. جبت لكم من قناتي جزاميزة وصفات واكلات، اكلة ما شاء الله كلنا بنحبها جدا. اكلة حلوة قوي، هي مكرونة الوايت صوص. تعالوا ما نشوف هنعملها ازاي وبطريقة سهلة جدا. في طاسة على نار هنزل ببصلاية مبشورة، من الاكلات اللي مش مكلفة خالص وكل مكوناتها بسيطة وتمنها بسيط خالص. هبدأ أشوحها، أيوة من غير زيت خالص، مفيش زيت خالص يا جماعة، متقلقوش. فص توم صغير خالص، على فكرة الهراسة دي تحفة تحفة تحفة. هكون طبعا مقشرة الجمبري بتاعي، أنا عاملة بربع كيلو جمبري بس مش أكتر من كده. حتة فلفل مبشورة أنزل بيها، تشويحة صغيرة خالص، ما تتعداش 3 دقايق مثلا يا جماعة، لمجرد بس أحس إن كل حاجة امتزجت ببعضها بس. طبعا ربع كيلو جمبري مش حاجة، مش فلوس يعني، مش مكلف، أكلة مش مكلفة خالص، كل مكوناتها ربع كيلو من كل حاجة، فسفيسي خالص، بس ما شاء الله طعمه حلو قوي. تشويحة صغيرة برضو خالص كده لحد ما أحس إن الجمبري بدأ يستوي نص سوا، مش سوا كامل. نحضر بقى البشاميل بتاعنا كده، خلاص هو استوى. أشيله من على النار، هفضيه في اي بولة صغيرة عندي عشان خاطر هستعمل نفس الطاسة للبشاميل بتاعي. وطبعا كلنا عارفين البشاميل حاجة بسيطة وسهلة خالص، واغلبيتنا ما شاء الله بيعملها كويس، بس خليكي معايا عشان في تركة انا هعملها بتخلي طعم الوايت صوص او البشاميل بتاع الجمبري ده ما شاء الله حلو قوي. ده مكعب زبدة هنزل عليه بثلاث معالق، حوالي 3 معالق دقيق. بس الدقيق عامة حسب كمية المكرونة اللي انت بتعمليها، بما ان انا هعمل ربع كيلو مكرونة في قارب بايركس صغير، فهم كفاية قوي 3 معالق دقيق مع معلقة الزبدة ديت. يا دوبك هبدأ اشوحهم تشويح خفيف كده، انا ما بعملوش متحمص. انزل بكوباية حليب. طيب كوباية الحليب ما كفتش، ممكن اضيف كمان نص كوباية حليب او كوباية مية او نص كوباية مية، حسب قوام الدقيق بتاعك، زي ما انت ما بتحبي قوام البشاميل بتاعك بالظبط. كده تمام. هنزل بقى، دي التركه الحلوه قوي في اي بشاميل يا حبايبي. جبنه مثلثات مع شويه جبنه مشكله موتزاريلا، رومي، حسب ما انت ما بتحبي، بتدي طعم غني قوي قوي قوي، بتدي طعم جوسي حلو قوي، بتدي طعم قوام لبني كده كأنك بتاكلي حاجه فيها قشطه. هنطبق ده كله بقى مع بعض في القالب بتاعنا البايركس، هنضيف كل حاجة مع بعضها. بحاول اوضح لكم كل حاجة بحيث ان الكاميرا تبقى جايبة كل حاجة. طبعا هنملح لان احنا ما ملحناش، هنحط ذرة كزبرة. كزبرة يا حبايبي حلوة قوي، بتمنع الزفارة، شوية كمون، شوية ملح. هي دي البهارات بتاعتنا بس مش اكتر من كده، مش هنحط اي بهارات تانية تغير الطعم. هنضيف المكرونة ونبدأ نقلبهم كلهم في بعض. نحاول نخليهم متجانسين، نجيب البايركس بتاعنا ونضيفها ونظبط كل الامور بتاعتنا وننزل بالبشاميل بتاعنا.
متنسونيش في اشتراك ولايك، ولو وصفاتي بتعجبكم ادعموني بلايك. انزل بالبشاميل واحاول اظبط الوش واخليه يتجانس مع كل الصينية. ندخل على نار متوسطة 180 درجة لمدة ساعة الا ربع تقريبا. كل حاجة هتبقى استوت مع بعضها ما شاء الله. بس هنضيف تركة ديت للي عايز يعملها، شوية جبنة موتزاريلا، هي دي اللي بتدي المطة. بتفرق خالص في الطعم، بتدي مطة حلوة قوي وبتخلي الوش لونه ما شاء الله تبارك الله. ألف صحة وعافية. هنبدأ نسويها بقى على درجة 180 درجة زي ما اتفقنا، وألف صحة وعافية. دي كانت طريقتي النهاردة في كذا ميزة وصفات وأكلات. متنسونيش في اشتراك ولايك، بحبكم جدا. ودي كانت شكلها لما طلعت من الفرن. متنسونيش في اشتراك ولايك، بحبكم جدا، والسلام عليكم.